السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبي في الله في قناتكم مدونة حبيب لمعلومات. إن شاء الله في هذا الفيديو كيفاش نفتحوا قناة على اليوتيوب طريقة مضمونة وربح من هذه القناة. كاين ناس بزاف الناس ما يعرفوش كيف يفتحوا قناة وما يعرفوش يربحوا من هذه القناة اليوتيوب. إن شاء الله في هذا الفيديو التوضيحي فتح القناة طريقة مضمونة وطريقة ناجحة 100%. خوتي أولا نروحوا إلى نفتحوا page جديدة. خوتي هنا واش نكتبوا؟ لازمنا نفتحوا جيميل، نكتبوا هنا جيميل، نكتبوا جيميل بهذه الطريقة. خوتي جيميل نديرو هنايا خدمات البريد الالكتروني مجاني، ولا دي هنايا انشاء حساب، نكليكو على انشاء حساب. خوتي نبداو من الصفر، من البداية حتى النهاية. هنايا يقولك الاسم المستخدم، سبيل المثال نكتب اسمنا حبيب بهذه الطريقة، وهنا عفوا شاهد بهذه الطريقة. اسم المستخدم هذا هو، نديرو كلمة المرور، وكذلك كلمة المرور. حبيت دير الظهور كلمة المرور، الاسم واللقب، إخفاء، ودير التالي. هنايا دي رقم الهاتف، رقم الهاتف والتالي. هنا يقول لي هذا رقم الهاتف مستخدم مسبقا. خوتي درك نفتح ونرجع لكم. خوتي راني فتحت جيميل، هذا هو جيميل هو. واش نروح نديرو؟ نجيو هنا خوتي ثلاث مربعات، هذو مربعات، نكليكو على اليوتيوب بهذه الطريقة. خوتي دوك واش نديرو؟ نروحو شفت هذه يقونا هذه خوتي، هذه كليكو على خوتي، نديرو القناة بهذه الطريقة. خوتي دركا رانا فتحنا قناة جديدة اسمها حبيب الشاهد. كيفاش نغيروا اسم القناة؟ نديروا إضافة فيديوهات ولا نديرو تخصيص القناة؟ نديرو حنا تخصيص القناة. دوك رانا فتحنا خوتي قناة جديدة دركا. راه عندي connexion شوية راها ثقيلة خوتي، راني شوية راني مهوي خوتي، ادعونا ربي بالشفاء. خوتي هذه قناة تقدر ثاني تدخل فيها الأرباح، لازم يكون عندك شروط. دوكا من بعد نديرو التأكيد، نديرو اسم، نغيرو الاسم نتاع القناة، ونشوفو الشروط نتاع اليوتيوب شحال لازم تلحق تولي تربح من اليوتيوب. هنا يقولك أهلا بك في استديو اليوتيوب. نديرو خوتي المتابعة، نديرو إلقاء. هنايا يعطيك إضافات سير ذاتية والمعلومات على القناة، مهم فيها حوايج. هنا دير التحميل تصويرة، سبيل المثال نديرو التحميل، نديرو نختارو الصورة، سبيل المثال نختارو هذه الصورة، سبيل المثال نختار هذه الصورة، ها هي، نديرو التم، ها هي صورتي، ندير النشر. وثاني تبدل الغلاف نتاع القناة خوتي، المعلومات السياسية. هنا تقدر تبدل اسم القناة، سبيل المثال تكتب هنا الأخبار، سبيل المثال نديرو الأخبار يوم، أخبار اليوم، ودير النشر. هنا يقول لك لازم لك تفعيل بميزة خطوتين. نكليكو على بدأ، لازم دير خطوتين، هما لازم ديرهم. دير البدء، قال لك لازم ندخل mot de passe، نديرو mot de passe تاعنا، نديرو التالي. خوتي سهلة ماهلة بدون أي مشاكل. ولازم لك خوتي، لازم لك تكون ناشط على القناة تاعك، ولازم كل يوم تلوح فيديو جديد، ولازم تبارطاجي maximum، ولازم دير لها الترويج باش تلحق تحقق الربح. فهمتوا خوتي؟ هذه لازم لك التحقيق الربح. فهمتوا خوتي؟ هذه الطريقة. قال لك هنا تحقيق بخطوتين، دي ارسال، يبعث واحد الكود في القناة، وهذه هي. دوك اخوتي نرجع لكم خوتي، دي ارسال يجيك واحد الكود، داخلو ودي متابعة، يتم بخطوتين. خوتي دوك واش نديرو؟ نشوفوا الشروط نتاع اليوتيوب. اولا خوتي نروحوا الى هنا في ايقونة القناة خاصة بك، والى القناة بهذه الطريقة خوتي، الى استديو اليوتيوب بهذه الطريقة. المتابعة هنا عندي صفر المشترك، صفر المشترك. هنا إلى تحقيق الربح، هنا يعطي لك اليوتيوب، يقول لك تطوير قناتك مع اليوتيوب، هو يجب عليك إلى 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة. لازم هذم زوج تجيبوا، إذا ما جبتهمش ما تقدرش تربح من اليوتيوب. فهمتوا خوتي؟ لازم تجيب هذوما الشروط. إذا ما جبتش هذوما الشروط نتاع 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة ما تقدرش تربح من اليوتيوب. فهمتوا خوتي؟ هذه الطريقة. تقولي حبيبي كيفاش ننشر فيديو على قناة تاعي؟ قناة تاعك لازم لك دي إنشاء هنايا التحميل، ها هي التحميل وتحميل الملف. معنا قصدهم تحميل الفيديو. عندك فيديو سواء على الحاسوب ولا على الهاتف. فهمتوا خوتي؟ هذه الطريقة ربح من اليوتيوب. ولازم تكون ناشط على قناتك، ولازم تبارطاجيها في الفيسبوك، في التيك توك، في انستغرام. الترويج مهم، كل يوم تحط فيديوهات، لازمك تلحق هذوما تلحق توصل سموه الشروط تاع اليوتيوب مع شركاء اليوتيوب. هو قاع كاتب لك هنا الشروط، ها هنا اقرأ هذو الشروط، وربي يوفق ان شاء الله، وربي ينجحكم ان شاء الله. وهذه هي اخوتي، ما تنسوناش اشتراك في القناة. هاي قناة تاعي مدونة حبيب لمعلومات. انا رانا وصلنا الى 1000 مشترك، ورانا واصلين في 1789 ساعة مشاهدة. إن شاء الله نلحق إلى 4000 ساعة، إن شاء الله يحققون الربح على اليوتيوب. وهذه هي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.